حاضر سيد الوزير، هانا نتبعوا في القضية. تمام، ادخل. هيا تو نعاود لك. يا مرحبا يا مرحبا، هيا انا بطبيعتي نستنى فيكم يجاوب. تفضل. ادخل تاني باش نشري حاجة ونجي. هيا ادخل. عندكم programme de formation في شرطة المرور. Programme de formation في شرطة المرور. مش على هذا جيناك سي حمود. ماذا على شنو؟ أنا نحب باسمي الشخصي ونيابة عن زملائي في شرطة المرور نيابة عن زميلي عمار، نحبوا نقدموا لك اعتذاراتنا على التهاون اللي صدر منا. نحبوا ماذا بينا نرجعوا في القضية، ها؟ وراهو بدينا نشدوا راس فتلة ونوعدوك. ما نحبش وعود، نحب des résultats، انا نحب des résultats. سي حمود اعطينا ال comeback نتاعنا وقلت ربي تشوف ال résultat، تشوف الرجال. نحن رجال. باهي، فيكم 24 ساعة تجيبوا لي ديامونتا وتجيبوا لي السيد اللي سرق. 48 ساعة سي حمود. يا 24، بقول لك 24 ساعة، 24 ساعة. شوية شوية من التطاول. هاي يخرجوا من هنا، اسربوا روحكم. تعرف كيفاش يتنظف السلاح؟ هاو كيفاش. 1 2 3 4 5 6 in chicken wings. You understand? Yeah? We will come back. Watch your hand. Watch your hand. Watch your hand. Watch your hand. تضرب في اللغة قاعدة؟ شو معناتها تتكلم فيه بالانجليزي؟ شو تقصد؟ اسمع رجب، نقعدوا بالقدر. قل لي انت مخلص ال vignette نتاعك؟ انت ما عندوش assurance هذا، مازال يسوق باك ال permis المعلق. عندك 3 رادارات مش خالصين. 6 مش خالصين. شبيك رشيد وعمار؟ انت شنو؟ تفدلك يا ودي. تفدلك؟ تفدلك، تعرفني قداش نحبكم. عمار كيفاش يقولوها هذاك؟ انا راجعين قلت لسي حموده بال anglais انت. We will come back. We will come back بابا. رشيد وعمار الراجعين. We will come back. Police coming straight from the underground. A young nigga got it bad cause I'm brown and not the other color, so police think they have the authority to kill a minority. Fuck that shit cause I ain't the one for a punk. ولا مش قاعدين يقولوا بالامريكان، يسبوا في البوليسيه بالامريكان. شنو ساعة ولا من فضلك ما نقولوش بوليسية، قولوا سلطات أمنية. وشنو يسبوا في البوليسية؟ وتسمع فيهم؟ اي يسبوا في بوليسية أمريكا مش نحن. خايب زاد. تعرف هذوما كاسحين ياسر. هي كي يغنيو بصوابعهم. يا ولدي الساعة هذوما عندهم الفرودة، اخر الكليب يقتلوا بعضهم الناس الكل راه. شنو يقتلوا بعضهم؟ Des gangs des gangs. علاه ما فماش امن غادي يا اخي؟ يا ولدي الامن مسيبهم، يقول لك يقتلوا بعضهم خير. ايوا هذوما فخار يكسر بعضهم. كيف يجيبوه الولاد باش نحقق معاه انا بيه. هاو كيفاش يتحركوا هما، يحبوا الزناقي ضيقه باش ينجموا ينقزوا من سطح لسطح. دلوقتي الامريكان يخدموا بال GPS، نحن نخدموا بالسبابه troisième génération. تعرف اللي قضيتك مزمره ياسر انت. 4 سنين ولا فاكس عليك. متأكد انا متأكد. يو دعست زيك خرجت نصيد والمدام طلعت تمتدي ملا حوسيد مسيب والمدام طلعت تمتدي. شنو الامور لله احمر فاحمر مال العسل ضعيف يستحمل لين تشيح حميمي منه مزيد قولش يزي كعك مزايد تصعد باس بين علب ظلام الجسم تجز مين نبدا الحبة لساني جبدة عالطول العرضة وشيدو الكتيب مش كنديدو الكتيب ديما ميدو رشمتلي قبل نسيتو عسيد مطرشق برفيوم نستنشق اللي بعدي كان خلطت محتوى باسمي تنطق علندي القعدة حليت باب بلاد طلعت صاحبتها تمتدي زيدا شبيك عشيري تبكي ان شاء الله ان شاء الله تسوق في السيارة يتحل بيك باب ورا عمل بيكنيك ولا برا حل كتاب خذ سيوان للعصافر خذ كرة للكلاب دار لانساب دار. الكساد داري ياكلوا برشا حار يكميو برشا عشاب بعد الشاب هزوه للكتاب. الراجل مقلع على كرشه عامل اومليت عامل côtelette مارك تواليت مارك يهزوك للمراكز وبرشا حبوسات. داوي عالصحلاوي يداوي شناوي فريش ولا مكش عايش وتتلكش هامل ولا مركش ولا تمتاتي. شفتو لاكتاتي كوكتي وفانتاتي شكرتي وبانتاتي خرب.